هي ما تقولش في القراية الشانه تاع دوكا ماشي تقرا فيها من قبل. يا بابا يرحم بابك، 7 سوايع وانا نقرا، مازال même pas ما كملتش، ما تزيدش عليا الحالة يا اخي. قرايه اخر الجمال. حنا نقول لك شوف الدكتورة تاعكم شغل حاس بقرايتنا حنا بكري. قرايتنا سهلة با هذه كاع ما داو، حنا تقولي قرايتنا سهله. معليش راك تقرا في هذيك تاجيب ومنها. يا بابا ولا غيرك تخلط برك، ماناش كاع نقراو تاجيب، هذه espagnol. Espagnol دي دوكا شالو ما كان والو. Sí señor، por favor، ingeniero اشين ميخو، هذه تاع الغنية يا بابا نعرفها. اسمع، انا باباك ما تنساش هذه جا حط راسك يا اخي. حالة يا اخي هذه قراية هذه. حنا philo كان لازم تكون تعرف ال فيلسوف باش تهضر عليه، كان لازم تصاحبوا الفيلسوف يا صاحبي. حنا déjà كنا باش نروحوا نقراو لازم نقراو دعاء السافر قبل ما نديماري، tellement كانت بعيدة. ديروا les abonnés، ديروا les abonnés، ديروا les abonnés.